بصي يا ست الكل، لو زهقانة من الفراخ العادية وطعمها المتكرر، النهاردة هتعملي فراخ مشوية مختلفة تماماً. لونها حلو وطعمها لذيذ جداً، ومعاها رز بسمتي ريحته لوحدها تحفة. وصفة سهلة بس فيها شوية أسرار بسيطة هتفرق معاكي جامد. ركزي معايا خطوة خطوة. أول حاجة هجهز التوابل مع بعض: 3 معالق صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة بهارات مسالة، معلقة كبيرة بهارات تندوري، معلقة فلفل حار حسب رغبتكم. دي التوابل اللي هتدي الفراخ طعم تحفة وهتغطي الفرخة كويس. السر هنا إنك تخلطيهم كويس مع بعض قبل ما تحطيهم على الفراخ. بعد كده الفراخ لازم تكون مغسولة كويس ومتنشفة من أي مية، وهنبدأ نوزع التوابل عليها كويس من كل الجوانب. خدوا بالكم، خدوا معلقة كبيرة من التوابل عشان نستخدمها بعدين في تحضير الرز. هنجيب كوباية زبادي ونقلب الفراخ كويس مع التوابل والزبادي، ونتأكد إن كل جزء متغطي تمام. لما الفراخ تتغلف كويس نسيبها في التتبيلة ساعتين على الأقل عشان الطعم يتشرب جوه اللحمة. نكون مشغلين الفرن قبلها بوقت كفاية عشان يدخلوا على فرن سخن مش بارد، ودي خطوة مهمة جدا بتفرق في التسوية والطعم. نرص الفراخ على شبكة جوه الصينية بالشكل ده عشان الحرارة تلف من تحت ومن فوق، والسمنة تنزل تحت من غير ما الفراخ تعوم فيها. تعالوا بقى أقول لكم شوية أسرار سريعة تفرق معاكم في شوي الفراخ في الفرن. أول حاجة، الفراخ لازم تكون ناشفة كويس قبل التتبيل، لأن أي مية بتمنع التحمير. التتبيلة كل ما تقعد أطول كل ما الطعم يدخل جوه اللحمة، وأقل حاجة ساعتين. الفرن لازم يكون سخن قبل ما تدخل الفراخ، دي خطوة أساسية. بعد ما الفراخ تتبل كويس وتتشرب كل النكهات، نضيف شوية زيت خفيف على الوش بس يدي لمعة وطراوة حلوة من غير ما تكون دهنية. ندخلها فرن سخن على حرارة عالية ونسيبها تستوي براحتها حوالي ساعة ونص، ومن وقت للتاني نطمن عليها. وفي آخر ربع ساعة بالظبط نفتح الشواية من فوق ونسيبها تاخد لون حلو ووش محمر يفتح النفس. في الوقت ده هنعمل الرز. هنحط معلقة كبيرة زيت ومعلقة كبيرة سمنة في حلة، نقطع بصلة كبيرة ونقلبها في الزيت من وقت للتاني لحد ما تاخد لون ذهبي فاتح. السر هنا البصل هو اللي هيدينا ريحة جميلة للرز. نضيف التوابل: عود قرفة، ورق لورا، هيل، قرنفل، ونجمة ينسون. نقلب كل ده مع البصل لحد ما ريحته تطلع. بعد كده نضيف 2 كوب رز بسمتي يكون مغسول كويس ومنقوع نص ساعة علشان الحباية تستوي مظبوط. نقلب الرز مع البصل على مهله ونخليه يتقلب كويس في الزبدة والزيت، والهدف هنا إن كل حبة رز تتغلف بالدهن وتتشرب طعم البصل والتوابل. نضيف بقى التوابل اللي كنا شايلينها من تتبيلة الدجاج ونقلب كل المكونات مع بعض حوالي 5 دقايق على نار متوسطة لحد ما الريحة تطلع وتبقى واضحة، ودي خطوة مهمة جدا بتفرق في طعم الرز النهائي. بعد كده نضيف مية سخنة، لكل كوباية رز نحط كوباية ونص مية، ونظبط الملح على مزاجنا حسب الرغبة. نسيبه على نار عالية في الأول لحد ما الرز يبدأ يشرب المية ويبان وشه، وبعد ما يتشرب نهدي النار خالص ونغطي الحلة ونسيبه على نار هادية جدا لحد ما يستوي على راحته. والسر هنا إن الهدوء في النار هو اللي بيخلي الرز يطلع مفلفل حبة حبة ونثري ومش معجن، وطعمه غني وواضح من أول لقمة. نضيف فلفل حار حسب الرغبة. بعد حوالي نص ساعة الرز يبقى جاهز، ريحته تخلي أي حد يقرب من المطبخ. الفراخ كمان جاهزة، هندهنها من السمنة اللي نزلت منها في الصينية عشان تاخد لون تحفة. نقدمها بالشكل اللي تحبيه، ومعاها سلطة أو طماطم أو زبادي بالخيار، أي طريقة تحبيها.
السر هنا إنك تقدميها سخنة وبالهنا والشفا. أتمنى الوصفة تكون عجبتكم. جربوها وشاركوني تعليقاتكم وأسراركم الخاصة في التتبيل، وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصلكوا كل الوصفات الجديدة. بألف صحة وهنا.